نهار 21 أفريل 2025 مع 11:30 متاع الصباح 4 كراهب وقفوا قدام دار في حي طابق في المرسى. هبطوا منها 10 عوان بزي مدني وهبطوا على دار المحامي أحمد سويب وهزوه. بالطبيعة أول حاجة عملوها فكوا له تليفونه. بعدها بالضبط أحمد سويب عملوا به دورة من قطب الإرهاب البيرو، ومن بيرو البوشوشة، ومن بوشوشة عاودوا رجعوا للدار وهزوا كل جهاز إلكتروني لقاوة، وهزوا زادا ولدوا صاحب سويب. تحب تفهم؟ تبع الرجل. المحامي أحمد سويب قاضي إداري سابق، عاش عمره الكل يحكي على دولة القانون ويدافع عليها. بعد تقاعده قرر إنه يدافع على نفس المبدأ أمام موقع آخر وامتهن المحاماة. اليوم عنده 7 شهور في الحبس على خاطر تصريح عطاه قدام دار المحامي بصفته عضو هيئة الدفاع في قضية التآمر، واللي على حد تعبير أحمد سويب هذه قضية ما توفرتش فيها المحاكمة العادلة. زعما شنو قال الأستاذ سويب وشنو الجريمة متاعو؟ سيد أحمد قال بتاريخ 19 أفريل 2025 اليوم فضيحة وتاريخ ووصمة عار على القضاء التونسي، والقضاء عودتها ونعاود نقولها في وضعية دمار شامل مش بعيد على غزة. ويظهر لي السكاكن مش على المعتقلين، السكاكن على رئيس الدائرة اللي باش يحكم توا برشا دوسيات. أي عاقل وهو يسمع في الكلمة ذي يعرف اللي سيد أحمد وهو يعلق على حكمه ويعطي في رأي إنه استعمال كلمة سكاكن هي تعبير مجازي للتعبير على الغصرة والضغط المسلط على القضاء ولا التعليمات. كيما أي تونسي يستعمل كلمة نقول الحق حتى لو كان فما صفة على رقبتي. أي محامي يعلق على حكم، شنو المشكلة؟ وشنو هو النص القانوني اللي جرم رأي؟ طبعا الفصل 24 من المرسوم 54 وبالماجوراسيون. ما هو السيد القاضي موظف عمومي ومعاهم تفويحة بقانون الإرهاب والفصل 222 مجال الجزائية وزيدهم الفصل 86 مجال الاتصالات. شوية منا وشوية منا باش ننجموا نكيفوا جريمة خطيرة كما هذه. نرجعوا للحيثيات. نهار 21 أفريل 2025 الوحدة الوطنية للبحث في جرائم الإرهاب والجرائم المنظمة والماسة بسلامة التراب الوطني عملت معاينة فيديو في 11 دقيقة، أما بعثت منه كان ثواني معينة لوكيل الجمهورية بالقطب القضائي لمكافحة الإرهاب في نفس النهار، وهذا بمجرد تعليمات شفهية. وفي نفس النهار تقرر النيابة إحالة المحامي أحمد سويب، وفي نفس النهار توقف كيما أي ملف دق في الحبس وبعد نشوفه. بعد الاحتفاظ تصدرت بطاقة ايداع بسجن المرنقية بتاريخ 23 أفريل 2025 من عند قاضي التحقيق بالقطب. نرجع نهار الإيقاف، هو نفس النهار اللي صارت فيه مداهمة على دار أحمد سويب صارت فيه مداهمة على بيروها، وتعمل محضر تنقل وتفتيش وحجز من إدارة العمليات الفنية. وطبعا فما محجوز خطير بعد الجريمة الكبيرة هذه، تصريح أحمد سويب. في بالكم سكاكنة؟ المحجوز هو عبارة على بلوك نوت متاع بنكة، حبر جاف أزرق اللون ورمز تكريم باللوري من عند اتحاد الشرطة، وتليفون وتابلات وامبريمونت وبيسي، وكتاب على فقه القانون ولائحة اتهام على الملفات المتعلقة بالفساد في القطاع البنكي، وتقرير ختامي شامل لأعمال هيئة الحق والكرامة. وطبعا كل هذه المواد الخطرة تم حجزها حجزا فعليا على ذمة البحث. شدوشي بالله لسانه اللي يتكلم به؟ ليه؟ أما فما حاجات أخرى تشدت وتحجزت. ما هو المرسوم 54 أبار الفصل 24 فيه زاد الفصل 9، أما هذا مش متاع كلام وآراء وأخبار زيفة، هذا متاع حلين تليفونات وإباحة التبربيش والدخول في المعطيات الخاصة. خاطر الفصل هذا يعطي إمكانية للنيابة العمومية أو مأموري الضبط العدلية أو قضاة التحقيق صلاحيات قد تتعارض مع مبادئ قانونية أخرى، أهمها أن ينالوا من البيانات المخزنة أو المعطيات المتعلقة بالاتصالات أو نسخها أو الاطلاع عليها أو تسجيلها عند وجود إذن قضائي مبرر. وما فماش تبرير خير من قضية إرهابية. المفيد بعد حلين التليفون والبيسي والتابلات اكتشفنا السر المبين اللي وراه أحمد سويب بعد التفحص والتمعن والتمحص والبحث والفليين في المحجوز. يلقاو عبر تطبيق التخاطب الفوري الواتساب مجموعة إلكترونية اسمها البقلاوة يا دولة، والمجموعة هذه متكونة من 5 حسابات: أحمد سويب بزوز نوامر، صائب سويب، ضحى سويب، وكونت آخر يدعى جبراني ماريو 67. ولقاو محادثات وصفتها الأبحاث بالتهكم على سيادة رئيس الجمهورية بصور أو عبارات مشينة. أي شكون ماريو هذا اللي تسأل عليه أحمد سويب؟ واحد أجنبي يتخبر معاها؟ ماريو ما طلع واحد ألماني، نقصد برجال مو، وهذه بطاقة تعريفه. زوجة سيد أحمد مسمية الكونت متاعها على اسم كلبها. مش مهم،
الأمر خطير وهذه جريمة إرهابية، ونشر شائعات وأخبار زيفة قصد الإضرار بالأمن الوطني وبث الرعب بين السكان. بالطبيعة سيد أحمد ما تحالش على الكلام هذا، وهذا دليل آخر إنه صويب تحال على خاطر معارض. نقصد إرهابي وينشر في الإشاعات. أهم إشاعة قالها سيد أحمد تعدى بها على المرسوم 54 هي إنه القضاء في وضعية دمار شامل وبرشا سكاكن على اللي باش يحكم توا وبرشا دوسيات. يقول سيد أحمد في الاستنطاق إنه اللي قالوا نهارتها ماهوش إشاعة، وإنما رايه في رئيس الدائرة اللي باش يحكم في ملف المتآمرين، وهو حقيقة، خاصة وقت اللي حكى على برشا دوسيات يقصد في الملفات اللي تدينه، وإنه كلمة السكاكن يقصد بها التعليمات. واستند في كلامه هذا على لجنة تقصي الحقائق عن الفساد والرشوة المعروفة بلجنة عبد الفتاح بن عمر، اللي حكى على ملف اليخوت والطرابلسية وإحالة القاضي هذا على تفقدية وزارة العدل والنيابة العمومية بتونس بتاريخ 17 أفريل 2011. سيد أحمد مازال في الحبس على جريمة إرهابية وعلى نشر أخبار زيفة وإشاعات. ومهم نذكروا أنه المرسوم 54 تعمل لمكافحة الجرائم الإلكترونية. نهار 31 أكتوبر 2025 صارت أقصر محاكمة في تاريخ تونس على قانون الإرهاب وعلى المرسوم 54، دامت 7 دقائق بدون استنطاق وبدون مرافعات وبدون حضور متهم. القضية ما تأجلتش وتهز الطول للمفاوضة والتصريح بالحكم. بعد 7 دقائق أحمد صويب تحكم ابتدائياً ب5 سنوات سجن نافذة و3 سنين مراقبة إدارية. أي تشابه بين اللي تقال توا من أحداث وشخصيات وبين الواقع هو مجرد صدفة، وصدفة هذه باش تتعاود. الخيال بريء من كل ما ورد، وحده الواقع متهم. ويقعد السؤال قداش فما من صويب في تونس؟